السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبايبي وطلابي في مصر كلها. لكل الناس اللي مهتمية ان هي تتعلم انجليش كويس وعايزة تحط لنفسها تارجت اسمه الفول مارك. مادة الانجليش مادة مش صعبة، لكن هي محتاجة اجراءات معينة عشان مستواك يتحسن فيها، لان مش كلنا مستوى واحد ومش كلنا بنعرف نتكلم انجليش كويس ومش كلنا بنعرف نخش على امتحان الانجليش واحنا مرتاحين نفسيا. بعض الناس لما بتيجي تحفظ كلمات بتنساها بسرعة جدا، وبعض الناس لما بتيجي تقرا القطعه تقريبا بتحس ان هي مش فاهمه حاجه وممكن تحلها بالشبه. كل الحاجات دي لازم انا وانت نحاول نقضي عليها تماما، لان حضرتك هتحط السنه دي تارجت واحد بس، الفول مارك، ازاي تجيب الدرجه النهائيه. وده موضوع الصراحه محتاج مني ومنك خطوات كتيره. انا هنا عشان اساعد حضرتك ان انت تتحسن في اللغه الانجليزيه ومستواك يبقى احسن من اللي انت فيه دلوقتي، ويمكن يبقى مستوى جيد جدا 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 على اللي انت متعود عليه في حياتك كلها، لان طريقه محمد القاضي مختلفه عن كل الطرق اللي هتقابلها. تعال نستعين بالله ونبدا مع بعض الكورس التاسيسي اللي هيخلي حضرتك باذن ربنا يا رب تغير فكرتك عن الانجليش وتقول لي ان الماده دي اصبحت من ماده صعبه لماده سهله. المحاضرة الأولى هنبدأ مع بعض. تعال نشوف، تعال أنا وأنت نخش على المحاضرة الأولى، وركز معايا يا صديقي عشان خاطر الحاجات اللي أنا هعملها مع حضرتك مختلفة عن اللي أنت متعود عليها شوية. إحنا هنعمل خلطة سحرية عشان مادة الإنجليش دي تبقى مختلفة ونبدأ نتحسن فيها. لو أنت من الطلبة اللي أصلا شايف نفسك مستواك عالي، عايز أقول لك إن أنا هقول لك على شوية تريكس هتخليك مستواك أعلى، لان طريقتي مختلفه عن كل الطرق والنظام اللي هنمشي عليه مختلف عن كل الانظمه اللي انت اتعودت عليها. المحاضره الاولى، اول حاجه، اول خطوه، اول بدايه، لازم نستعين بالله ونقول لحضرتك ان احنا طريقتنا مختلفه عن كل الطرق، والاجراءات اللي هعملها مع حضرتك هي الخلطه السحريه اللي هتخلي حضرتك جيد جدا في اللغه الانجليزيه. حضرتك لو مستواك عالي هتلاقي مستواك بيعلى عن المستوى ده، لان في شويه تريكس انا بقولها جوه المنهج وجوه الشغل بتاعنا مختلف عن اي حاجه. فتعال انا وانت نشوف ايه الاجراءات اللي انا بعملها وايه الاجراءات اللي انت محتاجها عشان تتحسن في الانجليش. اول حاجه في المحاضره الاولى احنا عندنا parts of English sentence. انا عايز اكون sentence، جمله. طب الجمله في الانجليش دي بتتكون من ايه؟ بص يا معلم، انا واحده واحده كده. عندي حاجه اسمها الناون اللي هو الاسم، عندي حاجه اسمها الفيرب اللي هو الفعل، عندي الادجكتيف الصفه، الادفيرب الحال، عندي حاجه اسمها كلمات بيكون فيها البريبوزيشنز حروف الجر، عندي الروابط زي after وبيفور as soon as، كل الروابط اللي بنربط بيها الجمل دي الحاجات اللي بنكون بيها الجمل. طيب انا عشان خاطر برضه اكون جمله يا مستر، لو حضرتك بتقول لي ان الناونز والبروناونز والفيرب والادجكتيف الحاجات دي اللي هتكون الجمله، وانا لما احطها جنب بعض هتكون جمله، ده حقيقي لكن بيبقى صعب جدا ومش بعرف اكون جمله برضه. امال عشان اكون جمله اعمل ايه؟ الاول هندرس الحاجات دي تفصيليا. احنا بنقول ان احنا عندنا 8 اجزاء في تكوين اساسيات الجمله، دي الحاجات اللي انت لازم تبقى عارفها. ايه هم ال8 اساسيات دول؟ الناون زي علي وكايرو ولاف، كلها كلمات بنكون بيها الجمله. حضرتك عارف ان علي ده اسم، وكايرو ده اسم، وكلمه لاف الحب ده اسم. تمام؟ انا لما اقول لك بن ده القلم بتاعي ده اسم، يبقى كل دي ناونز. وطبعا كلنا عارفين ان انا لو اتعرفت على اسماء الاشياء دي حاجه مهمه جدا، لازم تعرف اسماء الاشياء اللي حواليك كلها، هي دي اللي بتخلينا نتعلم كلمات كتيره، بس برضو ليها طريقه هقول لك عليها ازاي نحفظها بشكل سلس. تاني حاجه بعد الاسم ده اللي هي البروناونز، الضمائر. ما هو علي ده بنرمز له بهي، وانا اي، والقلم ده لو عايز اقول قلمي يبقى ماي بن، ده اسمه ضمير. حسب بقى ضمير ملكيه ولا ضمير subject pronoun، ضمير فاعل، ولا object pronoun ضمير مفعول. طب بعد كده عندي ايه تاني؟ عندي الادجكتيف والفيرب والادفيرب، الحاجات اللي قلناها من شويه. تعال نشوف الادجكتيف زي دارك، تول، زي ايزي، كلها كلمات سهله اللي هي الصفات. اللي انا شفت حد طويل بقول ده طويل، صفه. عندي الحال بتاعي، الحال ده ان انا بدل ما اقول عليه سلو يعني بطيء هقول عليه سلولي يعني يمشي ببطء، دي بتتكلم عن الفيرب نفسه. الحال بيجي يتكلم عن الفعل.
طب وعندي حروف الجر زي اوف وباي وان وفروم واباوت، حروف الجر، وزي ما قلت لك الروابط زي سينس زي افتر زي بيكوز. كل دي كلمات بتعتمد على ان حضرتك تكون عارف البارتس اوف سبيتش، اجزاء الكلام في الانجليش. طيب اتعرفت على الحاجات دي بشكل عام. مستر انا برضو مش هعرف اكون جمله بالحاجات دي. تعال انا وانت ناخد واحده واحده بالتفصيل. هنبدا باول حاجه وعايزك تركز معايا جدا. اسمها ايه يا مستر؟ اسمها الناونز. الناونز اللي هي الاسماء. بص يا صديقي، الاسماء هي المحرك الاساسي للغه الانجليزيه. يعني انا في الانجليش لو عارف الاسماء يبقى بعرف اقول ده اسمه ايه. تمام كده؟ شفت عربيه معديه يبقى ديها كار، شفت عجله معديه هسمي ده هسمي ده هسمي ده. الاسماء مهمه جدا، بس هم بيلخبطونا في الانجليش شويه. بمعنى ايه؟ انا عندي اسماء سنجلر يعني اسماء مفرده، وعندي اسماء تانية جمع، زي مثلا بن جمعها، برافو عليك انت عارف الكلام ده من زمان، بن جمعها بنس. طب وكلمه مثلا زي كلمه بوك جمعها بوكس، صح جدا. طب ولو انا عندي كلمه زي تشايلد طفل، قال لي children، يبقى الجمع هنا خد شكل مختلف، زي مان men، زي اوكس اوكسن. في كلمات كده جمعها بيبقى مختلف شويه. هتلاقيني كاتب لك الكلام ده بالترتيب، بس ركز معايا. في بقى كلمات زي فش يعني سمكه جمعها فش برضو يعني سمك. هفرق ازاي؟ تعال ندرس واحده واحده الموضوع. انا هبدا بالسنجلر ناو، يعني هبدا بالاسم المفرد. مين هو الاسم المفرد يا شباب؟ لو انا وانت بنتكلم عن الاسم المفرد هلاقي زي وان ابل يعني تفاحه واحده. هلاقي زي كلمه مثلا انا بتكلم مع حضرتك بقول لك وان بنسل، يعني ايه بنسل؟ يعني قلم، او بنسل. بتكلم عن ذا بوك، يبقى انا بتكلم عن كتاب. ليه مره قلت هنا وان وقلت هنا وقلت هنا ذا؟ قال لي تعالى فاهم حضرتك. السنجلر ناونز او الاسماء المفرده في اللغه الانجليزيه ليها حاله خاصه، لازم نحط قبلها ارتكل، لازم احط قبلها اداه. يعني مثلا انا لو بتكلم عن تفاح يا اما هقول وان ابل، يا اما هحط لها اداه. طب ايه الادوات اللي انا ممكن استخدمها انا وانت لو بصينا كده يا مستر يا محترم؟ طيب لو انا دلوقتي انا وانت جينا نقول ليه قلنا وان ابل؟ وان ابل يعني تفاحه واحده. انا بقصد هنا ان انا عايز اعد التفاحه بس، يعني انا بتكلم عن سنجلر ناون. برافو عليك، اسم مفرد ده اللي هبدا بيه جمله. طيب وان ابل، طب انا ممكن احط ادوات ايه تاني؟ قال لي ممكن وممكن ان وممكن ذا. يبقى انا عندي 3 ادوات، كنت ممكن اقول او ان او ذا. بس في حاجه، اللي هي الاداه بتاعتنا الارتكل ده بتيجي لما يكون الحرف الاول من الكلمه دي من الحروف الكونسونانت يعني الساكنه، اللي هي مش فاولز، مش متحركه في نفسها شويه. حضرتك عارف طبعا ان الاي والاي والاي والاو واليو دول اسمهم في اللغه الانجليزيه حروف متحركه. لو شفتهم انت تبقى عارف ان في النطق بيتحركوا شويه، ليهم نطقهم متحرك. تمام؟ فانا مثلا الاي والاي والاي والاو واليو لما اشوفهم في بدايه الكلمات اللي هي الناونز الاسماء بتاخد الاداه ان. يبقى انا هنا لو كلمت حضرتك قلت لك ان بتيجي مع الحاجات اللي فيها متحركه، فنقول ان انجينير، نقول ان ابل، وهكذا بقى. يبقى اي كلمه بادئه باي او اي او اي او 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 يو بنسميها كلمات تبدا بحروف متحركه بتاخد مين؟ ان. اما اللي بتبدا بحروف ساكنه بتاخد الايه؟ الارتكل طب خلي بال حضرتك معايا كويس جدا. انا دلوقتي زي هنا كلمه بنسل خدت بنسل، يبقى انا لو كنت شلت هنا كنت هقول ان ابل، بنسل. طيب ليه بقى ذا؟ قال لي ما هي ذا دي زيهم ارتكل من الارتكلز، اداه من الادوات، لكن تختلف في نقطه، ان ذا بتيجي مع الحاجات اللي احنا نعرفها اللي هي المعرفه. يعني انا لو بقول لك ان انا اشتريت كتاب انت ما تعرفوش هقول لك مثلا I have a book.
انا جبت الكتاب ده او بقى معايا الكتاب ده. لكن لو انت تعرف الكتاب اللي احنا بنتكلم عنه بقالنا فترة، يبقى I have the book. I have the book. تختلف هنا الكتاب. الكتاب غير لو قلنا ان انا بتكلم عن كتاب، يبقى لو قلت book مش غلط، بس هنا بقت نكرة، انا بتكلم عن كتاب بس. يبقى book يعني كتاب، لكن ذا book معناها الكتاب. برافو عليك، احنا لسه بناخد اول حاجة الاسم المفرد، وانا همشي معاك واحدة واحدة، لكن في تركاية مهمة قوي جابها ثانوية عامة مرة واثنين وثلاثة. شوف الطالب الشاطر ساعات بيقع فيها، بالذات طلبة اللغات ما بتاخدش بالها من التريكس الصغيرة دي. وخلي بالك لو حضرتك اتقنت الحاجات دي خلصنا الموضوع خالص. انا بتكلم في حاجة صغيرة بقى. احنا قلنا ان الاي والاي والاي والاو واليو دي فاولز، حروف متحركة، وان هي دايما بتاخد ان، وان الحروف الساكنة بقية الحروف كلها بقى اي حرف هيقابلني زي بنسل زي بوك، كل الكلمات دي تاخد طيب في بس حاجة صغيرة، قال لي يا مستر لو جات لك كلمة بادئة بحرف اليو، ماشي، ما اليو ده احنا عارفين خلاص يا مستر اليو من الحروف المتحركة. قال لي بس في خيانة صغيرة، اذا كان اليو الساوند بتاعه يعني نطقه يو، طب ما هو يو، قال لي لا ما هو في الغالب مش بينطق يو، ما احنا قلنا دي حروف متحركة، والمتحركة مختلفة في نطقها شوية. لكن لو اتنطق يو يعني يونيفرستي، يونيفورم، يونت، اي كلمة فيها حرف اليو ينطق يو، تروح تعمل ايه يا مستر؟ بدل ما تحط ان تمشي مع مين؟ مع خيانة كده، خيانة. حرف اليو ده خان اصحابه، خان الاي والاي والاي والاو واليو، بدل ما يروح لصاحبتهم ان راح رايح لمين يا شباب؟ راح يبقى خلي بالك من الحته دي كويس. امتى؟ لو الساوند بتاعه، لو الصوت بتاعه اصبح اسمه يو. دي حاجه سهله الا ان كان ناس كتير بتغلط فيها جدا. طب في حاجه كمان يا مستر، قال لي لو عندي يا مستر كلمه بادئه بحرف الاتش، الاتش ده مش من الحروف المتحركه وطبيعي بتاعته ان هو هياخد قال لي لكن لو حصل بقى ان حرف الاتش ده جه سايلنت، قال لي يعني زي هنا اور، زي اونست، قال لي يا مستر لو جه سايلنت كده، هو طبعا في اوقات ما بيجيش سايلنت زي هوسبيتال، يبقى في الهوسبيتال ده مش سايلنت، هو جاي هنا في اور جاي سايلنت، ياخد مين؟ ياخد ان. يبقى دي حكايه او ان المشهوره لما بيبقوا ادوات نكره، وحكايه ذا اللي هي اداه المعرفه، وهم الصراحه ليهم موضوع ضخم هناخده في تفصيله اعلى شويه. لكن النهارده انا بتكلم عن السنجلر ناون، الاسم المفرد. لازم تبقى عارف ان الاسم المفرد لازم نحط له ارتكل، اداه. طب ماشي يا مستر، قلت وان ابل، قلت ايه بنسل، قلت ذا بوك، قلت الكلمات دي بالشكل ده. بيقول لي بقى لما انا اقول كده عايز احط وراهم الفيرب بتاعي، هيبقى اسمه ايه؟ is، او هيبقى اسمه ايه؟ was، او هيبقى اسمه ايه؟ has، او هيبقى اسمه ايه؟ does. برافو عليك، انا هنا بعامله على انه اسم مفرد، دي معاملة الاسم المفرد عندنا. يبقى الخطوة بتاعتي المعروفة ان معاملة الاسم المفرد واضحة لحضرتك جدا. طب انا عندي انواع اسماء ايه تانية؟ عندي اسم جمع، الجمع بقى ليه معاملة تانية، ليه ادوات تانية خالص. اوعى بس خلي بالك، هو انا لو بتكلم مع حضرتك عن البنس، الاقلام، هل ينفع اقول لا. طب هل ينفع اقول ان؟ لا. طب هل ينفع اقول ذا؟ برضو لا. من الاخطاء الشائعه ان حضرتك تيجي تقول لي ذا بنس، لا يا مستر دي ادوات الارتكلز بتاعت الاسم المفرد. تمام. تاني نوع من انواع الاسماء عندنا هو الاسم الجمع، يعني بدل ما انا هقول ابل هقول ابلز او بوكس او بنسلز. طيب لو انا قلت البنسلز بتاعتنا دي هتاخد ايه؟ قال لي يا مستر هتاخد ار، او هتاخد وير، او هتاخد هاف، او هتاخد دو، او هتاخد ميني، او هتاخد فيو. دي اسمها اسم يعد. بص بقى، الاسم اللي منه مفرد ومنه جمع ده بنسميه كاونتابل، يعني قابل للعدد. يعني البن ده لما نجمعه نقول بنس يبقى انا عرفت اعده، ده بيعرف يتعد. لكن انا بقى عندي حاجه خلي بالك منها كويس جدا. بص يا مستر يا محترم، اولا في حاجه اسمها الكولكتيفز، الاسماء اللي هي ينفع تتعد
بس خلي بالك بينفع تبقى مفرد وينفع تبقى جمع. يعني مثلا انا عندي كلمه زي كلمه جروب. طيب لو انا بتكلم مع حضرتك عن مثلا مجموعه من المجموعات، انا بقول ان انا عندي جروب هنسميه جروب A، حلو، وجروب تاني هنسميه جروب B. يبقى انا كده عندي كام جروب؟ انت قلت اهو 2، على اساس ان جروب A ده حاجه ايه؟ واحده، وجروب B ده حاجه ايه؟ واحده. يبقى انا اعتبرت ان ده مفرد وده مفرد. في الحاله دي كلمه جروب بقت بتعبر عن المفرد. اما لو انا قلت لك الجروب بتاعنا النهارده كان حلو، جروبنا كويس، يبقى الجروب اور جروب ده ار ويل او ار مثلا working hard. الجروب بتاعنا بيشتغل بجد. يبقى انا بتكلم عن مجموعتنا اللي هي اصلا كتير. يبقى خلي بالك ادي كلمه جروب او اي كلمه من الكلمات اللي قدامنا دي، زي مثلا كلمه اودينس، زي كلمه كلاس، زي كلمة فاميلي، زي كلمة تيم، زي كلمة سوسايتي. كل الكلمات اللي قدام حضرتك دي تعامل معاملة المفرد والجمع حسب المعنى. زيها برضو كلمة جفرنمنت، كلمة الحكومة. الكلمات دي ليها حالة خاصة، احنا بنعملها مفرد ونعملها جمع حسب المعنى، وفي الغالب بتعامل معاملة المفرد. في الغالب بتعامل معاملة المفرد. طيب ماشي يا مستر، عرفت ان انا عندي كولكتيف ناونز، عرفت ان انا عندي السنجلر ناون، عرفت ان انا عندي الاسماء الجمع، يبقى ده كده الناون بتاعي. قال لي لا، في الانجليش في حاجه بقى غريبه اسمها الانكاونتابل ناونز، الاسماء الغير قابله للعدد. يعني انا جاي ابص مع حضرتك كده اقول لك ان انا عندي بعض الاسماء اللي هي uncountable nouns. بص بقى، ايه هي الاسماء الغير قابله للعدد؟ مجموعه من الاسماء مهم قوي تعرفها، لان الانجليش غريب جدا في الموضوع ده. يعني انا دلوقتي لو كلمت حضرتك عن المي، عايز اعد المي، ناس كتير بتتلخبط. لو احنا قلنا كوب من الماء يبقى احنا عدينا الكوب اللي هو الجلاس. قلنا ازازه ميه يبقى بوتل اوف ووتر، عدينا الازازه. اما الميه نفسها ما بتتعدش. لان ليه ما بتتعدش؟ كل الليكويدز ما بنعدهاش، كل السوائل ما بنعدهاش، زي الجوس، زي الووتر، زي البترول، ما بيتعدوش. كل الحاجات الغازيه ما بتتعدش، الاكسجين، النيتروجين، ما ينفعش نحط اس. كل الحاجات السوليد الصلبه ما بتتعدش، زي الجولد، زي الوود، زي الستيل، ما بيتعدش. كل الكميات، هقف شويه عند الكميات لان دي غريبه. بص يا مستر، تخيل الفلوس، الماني، انا معايا 1 باوند، 2 باوندس، 3 باوندس، 4 باوندس، 5 باوندس، كل ده بيتعدى اهو. قال لي لا، الفلوس بنعتبرها كميه. يا عم ازاي؟ قال لي ما هو ال5 باوندز دول ممكن يكونوا ورقه ايه؟ واحده. فالوحده دي اتغيرت من كونها ان هي كانت حاجه بنعدها لحاجه ورقه واحده. وممكن ما بين دوله ودوله وحده الفلوس تتغير. فعشان كده هم عملوا الفلوس ما بتتعدش. اعتبروا ان كلمه ماني نفسها بتاخد ايز، كلمه ماني نفسها بتاخد ايز، وبعملها على انها ماتش ماني، فلوس كتير، كميه. حلو كده. زيها بالظبط برضو التايم، الوقت. لما اكلم حضرتك اقول لك بقالي 1 اور يعني ساعه، طب بقالي 2 اورز برضو نعملها معامله المفرد وتاخد ايز. فالتايم بياخد ايز. والسبيس، المسافه من هنا لهنا لهنا لهنا، برضو نعملها معامله المفرد. يبقى وحده الفلوس لا تعد في الانجليش حتى لو انت شايف اس. وحده المسافه لا تعد، وحده الوقت لا تعد. الحاجات اللي بنقيسها بوحدات هي uncountable، لا تعد وتعامل معامله المفرد. تعالى بقى عند حاجه اسمها الاسماء المعنويه. تخيل انت عايز تحسس حبيبتك ان انت بتحبها كتير، فبتقول لها بحبك 5 حبات. مفيش حاجه اسمها كده في الانجليش، مفيش 5 لافز، مش عندنا. طب ماشي يا مستر، ليه؟ ما انا بقول حريات. حريات ده في العربي، حريات. في الانجليش ما عندناش كده. فريدم تمثل كلمه حريه وكلمه حريات، يبقى ما عنديش فريدمز. لكن ما فيش واحد يجي، خلي بالك عشان انت لو عملت الحاجات دي هتبان وحش. انا عايز حضرتك تركز. يبقى الفريدم
اللاف، الريفنج الانتقام. انا هنتقم 5 انتقامات. مفيش عندنا احنا 5 انتقامات. احنا عندنا الريفنج هو انتقام واحد بس، واللاف الحب واحد بس، والفريدم الحريه حاجه واحده بس. يبقى الحاجات اللي قدامي دي تعامل معامله المفرد، ومعامله المفرد يعني احط لها از او واز او هاز او داز. بتاخد كلمه ماتش عشان بنعملها على انها كميه، وبتاخد كلمه ليتل عشان بعملها على انها كميه، وليتل معناها قليل للكميه. عايزك يا صديقي تركز جدا في الجزئيه دي. الانكاونتبل ناونز تبان سهله لكن هي مهمه. وفي حاجه افتكر جدا ان انا ما ينفعش احط لها ولا ولا ينفع احط لها ان، ولا ينفع احط لها ذا. يبقى ولا ولا ان ولا ذا، الحاجات دي ما بيجيلهاش الادوات دي. بس ركز معايا يا صديقي في حاجه، ينفع احول الاسماء دي من اسماء لا تعد لاسماء تعد. لو استخدمت اليونتس الوحدات، ممكن اقول لك والله a piece of cake. ما هي الكيكه ما بتتعدش، اي حاجه بناكلها ما بتتعدش. بص الماتيريالز كلها ما بتتعدش، المواد الدراسيه كلها زي الارابيك والانجليش، حتى الماثماتكس كل ده ما بيتعدش، الفيزيكس كل ده ما بيتعدش. الاقي حضرتك بقى تيجي تقول لي يا مستر والله ده انا بتكلم عن ماثماتكس، دي كلمه ماث مكتوبه فيها اس، ما ينفعش برضه بتاخد ايز. كل الكلمات دي انكاونتبل لا تعد. طب انا يا مستر لو جيت دلوقتي عايز احول كلمه من الكلمات دي، ممكن اقول a sheet of paper. ما هو البيبر ما بيتعدش. وفي حاجه تانية، بعض الكلمات عندها قاعده صغيره بتقول ايه؟ اذا جمعناها يتغير معناها. اذا جمعناها يتغير معناها. يعني مثلا كلمه وود، كلمه وود هنا جايه بمعنى خشب، والخشب ده حاجه صلبه ما بيتعدش، قلنا المواد الصلبه ما بتتعدش. لكن كلمه وود لو جت بمعنى غابه ينفع عدها، وودز معناها غابات. كلمه بيبر لو جت بمعنى جريده مش ورقه، في جمع الكلمه بيبر تبقى بيبرز يعني جرائد، وهكذا. يبقى اذا جمعناها يتغير معناها. اذا جمعناها ايه؟ يتغير معناها. يبقى انت كده سمعني، احنا خدنا كم نوع اسم؟ برافو عليك. ايه مش سامع، انا جاي لك اهو. ايوه، اسم كاونتبل يعد، برافو عليك. واسم تاني انكاونتبل لا يعد. الاسم الكاونتبل ده اللي هو فيه منه مفرد وجمع، اما الانكاونتبل اللي هو الاسماء التي لا تعد. الاسم بيجي فين في الجمله؟ يا اما يجي في الاول ابدا بيه الجمله يبقى سبجكت، يا اما يجي اوبجكت يبقى في مفعول. يعني الاسماء يا مكانها اول يا مكانها في الاخر، حضرتك تستخدمها براحتك. مهم قوي تبقى عارف ان الاسم حر في حركته جدا. وانا وانت هنتعرف بعد شويه على الضمائر بقى اللي تحل محل اسم او تيجي مع الاسم. يلا بينا نروح للحته الثانيه وهي ايه بقى؟ البروناونز، الضمائر اللي تحل محل الاسم او تيجي مع الاسم نفسه. يلا بينا. بص بقى يا دكتور، الاول بس قبل ما اروح للضمائر، يعني عايز حضرتك تبص لي كده وهسالك سؤال صغير. اي كلمه من الكلمات اللي قدامك دي انت مستغربها، احنا السكر يتعد، شوجر، الووتر. طب عندي مثلا ايه الكلمه اللي انت تحس ان هي غريبه شويه؟ الهوم ورك، الانفورميشن. الانفورميشن واحد يقول لي المعلومه، انفورميشن معلومات، برضو انفورميشن عندنا. يبقى الانفورميشن ما بتتعدش. فالكلمات دي هستأذن حضرتك هتلاقيها عند حضرتك في الPDF بتاع الجزئيه دي، عايزك تراجع عليهم. ولو في كلمه مش عارفها ابعت لي قول لي الكلمه دي كلمه غريبه عليا اول مره اشوفها. تمام؟ اتفقنا. احنا قلنا انا وانت ان احنا هنروح للجزئيه بتاعت بقى البروناونز، الضمائر. الضمائر اول نوع من انواع الضمائر وهي ضمائر الفعل اللي هي المشهوره جدا اللي حضرتك عارفها. ضمائر السبجكت بروناون دي بتيجي في الاول، تمام؟ زي مثلا الاي يعني انا، اليو يعني انت او انتم، الهي يعني هو، شي يعني هي. تمام؟ طيب انا هنا لو بصيت على بقيه الضمائر بتاعتنا لقيت معناها هو او هي الغير العاقل، وي يعني نحن، وقلنا يو يعني انتم، زي يعني هم. حلو. الضمائر اللي قدام حضرتك دي هي اسمها ضمائر الفاعل، دايما تيجي اول الجمله، دايما بنحطها سبجكت فاعل.
اما لو انا في الجمله بقول والله انا رحت معاه، انا زرته، زرته ده عايد عليه هو هنا جه اوبجكت. لما الشخص يجي اوبجكت يعني مفعول، عايز احط الضمير بتاعه يبقى مفعول، يبقى دي عايده عليه هو بس هي في الاخر. يبقى الاي لو جت في اخر الجمله اسمها مي، اليو تبقى يو، الهي تبقى هم، الشي تبقى هير، الايت تبقى ايت، الوي تبقى اس، اليو تبقى يو، والزي تبقى زم. هنا انا بتكلم مع حضرتك عن الضماير بتاعت المفعول. يبقى الاي مي، اليو يو، الهي هم، الشي هير، الايت ايت، الوي اس، اليو يو، والزي ذم. اذا دي كده اسمها ضماير الفاعل وضماير المفعول. لازم تبقى عارف تميز ما بينهم عشان ما تغلطش. طب انا عندي بقى حاجه اسمها ضماير الملكيه. انا مثلا عايز اقول ان الساعه دي بتاعتي انا، هقول عليها ماي ووتش، دي ساعتي. طب عايز اقول دي ساعتك انت، يبقى يور ووتش. تمام. عايز اقول دي ساعته هو، عايده عليه هو، على الهي، تبقى هيز ووتش. تمام. طب عايده عليها هي تبقى هير ووتش. عايده على الغير العاقل يبقى ايت. تمام. بس هنا هتبقى ايه؟ ايتس، ملكيه، فبدل ما ايت هتبقى ايت ولا ايتس. تمام جدا. طب بتكلم عن الاور، تبقى هنا اور دي اللي اصلها وي، اور يبقى اور معاها الاسم، يور معاها الاسم، ذير معاها الاسم، يبقى دي كده اسمها ضمير ملكيه يحتاج اسم، يحتاج ناون. اما في ضمير ملكيه تاني لا يحتاج لاسم. يعني انا بقول لك والله دي اتس ماين، دي بتاعتي يعني ملكي. اتس يورز يعني ملكك. تمام. هيز يعني ملكه، هيرز معناها ملكها، ايتس معناها ملكه او ملكها الغير العاقل، اورز يعني ملكنا، يورز يعني ملككم، theirs معناها ملكهم. لازم حضرتك تبقى عارف الكلام ده كويس جدا. طب انا بصيت على نفسي في المرايه وشفت نفسي كده، عايز اقول ايه؟ انا شفت نفسي، يبقى هنا اسمها myself يعني نفسي، yourself يعني نفسك، himself يعني نفسه، herself يعني نفسها، itself نفسه او نفسها الغير العاقل، ourselves يعني نفسنا، yourselves يعني نفسكم، themselves معناها نفسهم. كويس الناس اللي بتكتب ورايا، برافو عليك. انا عايزك يا صديقي مركز وعارف ان انا معاك. بص انا بادئ من ايه عشان ما حدش يقول لك ان انا مش هبدا من الاول، هبدا من اول حاجه خالص، من البروناونز، ماشيين واحده واحده، وهعليك عند اعلى نقطه. اكتر حاجه صعبه في الانجليش هجيبها وهخليها تحت رجلك، وهخليك عارف الانجليش ده كويس جدا، لان هو ماده بتتجاب كلنا بنقدر نجيبها، دي مهاره. مفيش حاجه صعبه عليك يا صديقي لانك مميز. ركز معي. ادي الضمائر بتاعتنا، الضمائر اللي هي الريفلكتيف بروناونز، الضمائر المنعكسه، السبجكت بروناون، الاوبجكت بروناونز. يبقى انا هنا عرفت الضمائر بشكل كامل، انواع الضمائر بتاعتي واضحه لحضرتك. طيب تعالى انا وانت نحل مع بعض تمرين كده، وعايزك كده تبقى زي سوبرمان. بص يا مستر، سوها كولد اي، غلط. سوها كولد اي ولا مي؟ برافو عليك، سوها كولد مي. طب I cooked the food for، ممكن اقول for him. طب هنا علي loves he mother، غلط. علي loves his mother، عايدة على مين دي؟ على علي. طب سهى and سامي visited we، قال لي لا visited us. طب I am doing mine ولا my homework؟ my homework. طب this car is ours. طب سهى lost his bag، سهى البنت his، لا البنت ايه؟ البنت her. طب هنا بيقول لي this ايه؟ this photo is mine. this photo is ايه يا شباب؟ mine. يبقى انا درست دلوقتي، عرفت ايه هو
ايه هو الناون، وعرفت اللي بيحل محل الناون اللي هو البرو ناون. برافو عليك. يبقى دي كده الحاجة التانية عندي في مكونات الجملة. طب تعال نشوف الحاجة التالتة سريعا. تالت حاجة الفيرب، الفعل. بعد ما احط الفاعل بتاعنا اللي هو يا اما اسم يا اما ضمير، بحط بعده الفعل. والافعال انواع كتيرة بقى. بص يا دكتور، ممكن يكون الفعل في الانفينيتيف، دايما بنسمعها كتير. انفينيتيف يعني المصدر، زي مثلا كلمة بلاي يعني يلعب، هي بلاي. كلمة بي يعني يكون، هي اسمها فيرب تو بي. ايت يعني ياكل، درينك يعني يشرب، هاف يعني يمتلك، دو يعني يفعل، وثينك يعني يعتقد. طيب خليني اقول لك ان ده المصدر. طب انا عايز اخد المصدر ده واحطه في اول زمن في الانجليش، البريزنت سمبل، واحنا هندرسه بالتفصيل. ايه هو البريزنت سمبل وايه تفصيلته هنعرفه. لكن انا بحط الفعل هنا بيبدا يضاف له اضافه، اولها ممكن اس، ممكن فيرب تو بي يبقى اسمه ام وايز وار، ايت او ايتس، درينك او درينكس، هاف او هاز، دو او داز، ثينك او ثينكس. يبقى انا هنا حولت الجمله للبريزنت من الانفينيتيف. طب لو انا هحولها من الانفينيتيف للباست، هقول بدل بلاي تبقى بلايد، بدل ايست تبقى واز او وير، هنا تبقى ايت، هنا تبقى درانك، هنا تبقى هاد، هنا تبقى ديد، هنا تبقى ثوت. طيب ممكن احط التصريف الثالث، بيبقى شبه قوي التصريف الثاني في الريجولار فيربس، لكن بيبقى مختلف في الirregular فيربس. يعني لو كلمة eat بقت eaten، لكن بلاي بقت بلايد. هي بلايد، بلايد اصلها بلاي. تمام. عندي بقى الجيرند، كلمة جيرند معناها اضافة اي ان جي للكلمة، بلاي بقت بلاينج. تمام. هنا بينج، ايت. عندي حاجة أخيرة اسمها الموديل فيربس، الأفعال الناقصة، ودي أفعال بنضيفها جنب الفعل ده عشان يكملوا بعض ويدوا معنى أكبر أو معنى أكتر. دي أنواع الفيرب. طبعا عندي حاجة تانية من الفيرب ده اسمها الأفعال. لو أنت بصيت معايا الإكزيلري فيربس، الإكزيلري فيربس هي الأفعال اللي هي مساعدة، بتيجي تساعد. فيرب تو هاف، فيرب تو بي، وفيرب تو دو. الثلاث افعال دول مهمين جدا. I do my homework، I have a car. ممكن الاقي جمله هنا، يبقى انا هنا بستخدم دي افعال مساعده. طيب انا اتعرفت على الافعال المساعده وعلى انواع الافعال كلها. الفعل ده هندرس له حكايه كبيره، ويمكن المنهج في الانجليش بيدرس قوي الجرامر بتاع الفعل، ازاي نحط الفعل في الزمن ده. احنا عندنا ازمنه كتيره، ازاي نتعرف على الزمن ده. بس في حاجه ملحوظه، في نظام البكالوريا او في نظام الثانويه الجديد، المنهج شويه بادئ من جرامر متقدم. الجرامر بتاعنا متقدم، صعب شويه، فعشان كده لازم انا وانت نتاسس الفتره دي في الجرامر البسيط اللي هو ام ويز وار، هاف وهاز، دو داز. ما تخشش على طول على المنهج، عشان هتلاقي المنهج بادئ من حاجه متقدمه شويه. تمام. طيب تعالى وانت برضو نشوف ايه اللي بعد ده. احنا عندنا حاجه اسمها ايه يا مستر؟ طبعا دي اسماء مشهوره ليها نهايات، لازم حضرتك تبقى عارفها، زي كلمه famous ودينجرس، delicious. كل الكلمات اللي انت عارفها دي انا هسيبها لحضرتك، عشان احنا عايزين حضرتك تبقى عارف بعض الكلمات. وهتلاقي مع الفيديو بتاعنا هتلاقي بعض الصوتيات والملفات اللي تستمع ليها لاي كلمات احنا عايزينك تحفظها او تعرفها. تمام. وفريق برضو العمل اللي شغال معايا تقدر تكلمه على الواتساب اللي هو 010,022 167، وتبدا تستفسر عن اي حاجه انت عايزها جوه الكلام ده، هيرد عليك يعني شبه 24 ساعه. طيب بعد ما اخلص الناون والفيرب، الاقي بقى عندي حاجه اسمها الادفيرب والادجكتيف. يعني انا لما اكلم حضرتك عن كلمه زي كلمه سلو معناها بطيء، واقول لك والله انا عندي واحد اسمه علي، وعلي ده از سلو يعني بطيء. طب لو قلنا بقى ان علي ده بيجري، انا هنا مش بتكلم عن علي خالص، انا بتكلم عن جري علي. يبقى جري علي بطيء ولا ببطء؟ برافو عليك. علي هنا، علي runs slowly، علي بيجري ببطء. يبقى ده اسمه صفة، ده اسمه حال. لاحظ حاجة، الصفات بتبقى عايدة على الموصوف نفسه، ودايما تيجي مع فيرب تو بي. اما الحال عايد على الفيرب اللي بيعمله الشخص. انا مش عايد على الشخص، انا عايد على الفعل بتاعه.
هندرس ده بالتفصيل واحنا في المنهج، لكن لازم تبقى عارف ان انا عندي في الانجليش حاجه اسمها adjective وحاجه اسمها adverb. طيب ايه تاني يا مستر من ضمن الحاجات؟ احنا قلنا البريبوزيشنز. بص يا دكتور، انت تعرف كلمه زي كلمه run. يعني ايه run؟ يجري. طب لو انا جيت قلت لك run out، يعني ايه كلمه run out؟ run out كلمه بمعنى ينفذ. يبقى المعنى بتاعها ثبت ولا اتغير؟ اتغير، اللي غيره حرف الجر. يبقى حروف الجر ساعات بتغير المعنى في الانجليش، وبتبقى تحول بقى الفعل بتاعنا من فعل عادي لفريزال فيرب. ممكن احول الصفه بتاعتي لصفه بحرف جر ليها معنى تاني خالص. هبدا اروح بقى ايه لكلمات بشكل مختلف. يبقى انا هنا بدرس ان انا ينفع احط البريبوزيشنز، ممكن احطها مع الصفه، ممكن احطها مع الاسم، ممكن احطها مع الفعل. دي حروف الجر. طب تعال انا وانت نبص على حاجه تانية. في حاجه اسمها الروابط المشهوره بقى. هنا بيقول لي I forgive her because I love her. انا سامحتها لاني بحبها. لان دي بقى كلمه because دي كلمه مهمه جدا، ربطت الجمله الاولى بالجمله الثانيه، يبقى ده رابط. We will take a taxi as we are late. لو اتاخرنا هناخد تاكسي، يبقى انا ده برضو اسمه رابط. يبقى الروابط بتاعتنا يا دكتور هي اللي انا بعرف ايه اربط بيها كام جمله مع بعض، جملتين. هناخد الكلام ده بالتفصيل. ازاي بقى يا مستر؟ عن طريق ان انا وانت هنبدا مع بعض الرحله بتاعتنا. احنا دي يعني بنقول عليها الافتتاحيه. احنا عرفنا ان انا عندي، راجع بسرعه كده، عرفنا ان انا عندي 8 اجزاء للكلام. عندي الناون، عندي البروناون، عندي الفيرب، عندي الادجكتيف، عندي الادفيرب، عندي البريبوزيشنز حروف الجر، وعندي الكونجنكشنز اللي هي الروابط. كل الحاجات دي هي اللي بتكون الجمله. لو انا كونت بالحاجات دي الجمله، ايوه يا مستر دي حاجات كويسه، بس انا لازم اخد الموضوع بشكل تفصيلي. اصرحك بحاجه. لو انت فاكر ان انت عشان اتعرفت على الناونز وتعرفت على البروناونز انت كده تبقى هتعرف تتكلم انجليش، تبقى فاهم غلط. لو انت فاكر ان الحاجات دي هي اللي بتفهمنا انجليش، الكلام ده غلط. الانجليش بيحتاج رقم 1 لازم يكون عندي listening، استماع. رقم 2 لازم اكون عارف، انا بعرف عندي reading، بعرف اقرا كويس، مكون فوكابيولاري كتيره، بعض الكلمات اللي انا بعرف اتعرف على الكلمه دي والكلمه دي والكلمه دي. ولازم نقول طريقه حفظ الكلمات اللي تخليها ما تتنسيش. كمان لازم يكون في براكتس. لو ما فيش تدريب ما فيش انجليش. لو ما حلتش كتير على الكلام، ما تدربناش كتير، كاني عرفتك بالنظري ازاي تسوق العربيه. اول ما هتركبها هتعمل حادث، لازم اعرفك عملي مره واثنين وثلاثه، لازم نحتك بالانجليش. فباذن ربنا يا رب في المحاضره اللي جايه انا هخلي حضرتك تبدا تحتك معايا. هنبدا مع بعض بقى في ليفل 1 A1 اللي هو بالنسبه لي اول محاضره في الكورس التاسيسي. احنا النهارده اتعرفنا على بعض. يكفي ان انا اتعرفت عليك واديتك باذن ربنا يا رب شويه معلومات تفيدك شويه. بس اهم من المعلومات عايز اقول لك على حاجه، في امل تبقى انت احسن. دايما في امل تبقى انت احسن. انت مميز وعندك قدرات عاليه، تقدر تعمل كل حاجه كويسه، على شرط واحد بس، ان يكون عندك التزام. نلتزم مع بعض في المحاضرات الفتره الجايه، ونبدا مع بعض ان شاء الله الكورس التاسيسي. اقابلكم على خير. اخوكم مستر محمد القاضي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.